السلام عليكم. في هاد لا فيديو هادي غادي نكملو لي دو زيكزامبل ديال لي دومين دو ديفينيسيون دي فونكسيون à plusieurs variables. Donc voilà, la troisième, on s'est arrêté sur la troisième fonction اللي هي هادي f de xy égale à ln de y moins x divisé par x. Donc le domaine de définition ديال هاد la fonction هادي غادي نديرو كيف ديجا درنا. Donc je pense غادي تكونوا عارفين. Donc voilà, ddf égale quel que soit les variables كنحط les variables اللي عندي هنا عندي x y donc كندير x y appartenant à r واش 1 2 3 ولا شحال عندي deux variables donc r2 كندير فيرغول ديالي ساليت لا بارتي ديال لي variables donc ها هي ساليتها بارتي تاع لي variables. Maintenant on va entamer la partie ديال les conditions. دابا شحال من كونديسيون عندي في هاد لا فونكسيون هادي في دوك لي دو بروميير اكزومبل كنا كنلقاو كونديسيون وحده. هنا لا، هنا عندنا دو كونديسيون. لا بروميير كونديسيون لاكيل x يكون ديفيرون دو زيرو متفقين، و لا دوزيام كونديسيون ان هذا يكون سوبيريور ستريكتومون زيرو. دونك داكشي اللي قلناه دابا هو اللي غادي نكتبوه. دونك x différent de 0 et y moins x supérieur strictement à 0. Donc voilà, احنا درنا البروميير ايطاب. دابا شنو كنا كنقولوا؟ اون فوا كنلقاو اون انيغاليتي كنردوها ايغاليتي، يعني هاد سوبيريور ستريكتومون غادي تولي ايغال. علاش قلنا على ود باش نرسمو لا كورب ديالنا، حيت متقدرش ترسم لا كورب الا ما درتيش ليغاليتي. دونك ديرو ايغال donc y égale à x. Donc هذه هي لا droite ديالتنا y est égal à x. Voilà. Donc دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نرسمو كيف ديما. Donc voilà. غادي نرسمو هنايا لو بلان ديالنا l'axe y des abscisses des coordonnées pardon، وهنا l'axe des abscisses اللي هو x. دونك x égale à y. إلا عطيت ل x 1 y شحال تكون كتساوي x 1 y شحال تكون حتى هي 1، وإلا عطيت ل y 0 x تكون حتى هي 0. دونك فوالا، ها 1 تعطيني هاد لو بوين وها هو 0. دونك هنايا غادي نرسم لا دغوات ديالتي. كيف قلت لكم ديما خاصكم تعوضوا بدو بوين باش ترسموا لا دغوات، حيت امبوسيبل ترسموا لا دغوات بلا ما يكون عندكم او موان دو بوين. دونك فوالا نزيدو نكبروها. دونك فوالا دابا شنو عندنا؟ خاص y موان x تكون سوبيريور ستريكتومون زيرو. لحد الان حنا ما درنا والو، رسمنا غير لا دغوات. دابا غادي نشوفو هنايا بويسكو زيرو هنايا جا في لا دغوات ديالتي. دونك سي با بيان انني نغومبلاسي بيه. دونك ناخد واحد النومبر اللي ما خاصوش يكون في لا دغوات. لي كوردوني ديالو ما خاصهمش يكونوا في لا دغوات. دونك ناخدو هذا شنو هو؟ هذا راه هو 0، الاكس ديالو هو 0 واليغريك ديالو هو 1. دونك فوالا نعطي الاكس 0 غتكون 0 والايغريك ايكال 1 غتكون، دونك هنا غادي تكون 1 سوبيريور ستريكتومون 0. دونك هاد لو بوين هذا كيفيريفي ليا هاد لا كونديسيون هادو. دونك هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون ديالي، هو هذا. ولكن خصنا نردو البال لواحد الحاجه. هاد لا كونديسيون هادي x ديفيرون دو زيرو، فين هي x ايكال 0؟ فين هو هذا كامل تو طونتي، ها هو هذا كامل هو x ايكال 0. دونك انايا ملي غادي نجي نرسم هنايا لو دومين دو ديفينيسيون ديالي اللي هو هذا، اول حاجه ما خصنيش نقيس هاد لا دغوات هادي لحقاش عندي هنا ستريكتومون. لو انه عندي ويغال عندي الحق نقيسها، مي ما عنديش الحق نقيسها حيت عندي هنا ستريكتومون. دونك غادي نبقى نرسمها هكا قرب ليها مي ما نتوشيهاش المهم اكسيتيرا. فوالا وغادي نجي لهنا. هنا ما خصنيش نقيس عاوتاني هاد لاكس هذا ما خصنيش نقيسو، نمشي ديما حتى للجنب ديالو نكمل هكا ونجي عاوتاني هنايا.
ما نقيس لا هذا لا هذا هكا. المهم فوالا هذا هو البرانسيب. دونك هذه بالنسبه لو troisième exemple. فوالا لو quatrième exemple. La fonction ديالنا f de xy هي كتساوي 1 sur la racine, voilà comme vous voyez devant vous. دونك هنايا غادي ندير لو دومين دو ديفينيسيون ديالي، غادي نكتب داكشي اللي موالفين ديما كنديرو de df égale à quel que soit x y appartenant à R2. هنا شحال من كونديسيون عندي لا بروميير كونديسيون هي هادي هذا خاصو يكون كامل ديفيرون دو زيرو، وهذا خاصو يكون supérieur ou égal à زيرو. دونك الانترسيكسيون بيناتهم، دونك الا جمعنا هذا مع هذا غادي يعطينا غادي يعطينا x au carré plus y au carré moins 1 supérieur strictement à 0. علاش؟ لحقاش الا جينا هنايا غادي نمشيو شويه بشويه، نجيو بروميير ايطاب هي هادي. دونك هنايا هاد لا راسين هادي لا راسين تاع x carré plus y carré moins 1 خصها تكون ديفيرون دو 0 n'est-ce pas؟ oui. ce qui implique a. المهم a لا دوزيام كونديسيون شناهي؟ هي هادي تكون supérieur ou égal à 0 ياك. فوالا supérieur ou égal à 0. دابا هادي ديفيرون دو 0. الا كانت هذا ديفيرون دو 0 لا راسين ديال شي حاجه ديفيرون دو 0، دونك حتى داكشي اللي في الداخل ديال لا راسين كيكون ديفيرون دو 0. c'est-à-dire que x carré plus y carré moins 1 différent de 0 et x carré plus y carré moins 1 خاصها تكون supérieur ou égal à 0. دابا هنايا هادي او égal à 0 وهنا دونك هادي يعني تقدر تكون 0 فما فوق. هنايا كيقول لك هنايا خاصها تكون ديفيرون دو 0. دونك هادي غادي تولي هاد لي دو بروبريتي اولا هاد لي دو كونديسيون غادي يرجعوا اون سول كونديسيون اللي هي عندنا هنا اي. دونك تكون x carré plus y carré moins 1 supérieur strictement. داكشي علاش درت هنايا strictement، وريتكم دابا هنا منين جبتها. دونك فوالا a ندير هنا a، وهنا لا دوزيام كونديسيون هنايا ما عنديش هذا لتحت، دونك غادي يكون او ايغال. دونك لا دوزيام كونديسيون هي 4 موان x carré moins y carré خاصها تكون supérieur ou égal à 0. فوالا دونك المهم هادشي اللي هنايا نحيدو فوالا. نجيو هنايا دونك فوالا غادي نجيو شنو كنا كنقولوا ديما كتكون عندنا اون ايغاليتي كنردوها ايغاليتي. هادي غادا تولي ايغال، ها هي هادي غادا تولي ايغال، وهادي حتى هي غادا تولي ايغال. دونك فوالا نجيو هنا غادي تكون عندنا x carré plus y au carré moins 1 égal à 0 et 4 moins x carré moins y carré égal à 0. نزيدو نديفلوبيوها باش تبان لينا واحد ليكواسيون اللي حنا ديجا موالفينها x carré plus y carré égal à 1 و 1 هي 1 au carré n'est-ce pas؟ دونك جو بونس عرفتوا واش من ايكواسيون هادي، سي ليكواسيون ديال لو سيركل. هنايا شنو غتكون عندي؟ غتكون عندي x carré plus y carré égal à 4. 4 شنو هي؟ 4 هي 2 au carré، وهادي سي ليكواسيون ديال لو سيركل. حنا شنو عارفين لو سيركل؟ ليكواسيون ديال ان سيركل ليكواسيون ديال ان سيركل هي اش؟ هي x moins a le tout carré plus y moins b le tout carré égal à r au carré. donc هذا هو le cercle de centre A P et de rayon R. voilà aïe. le cercle de centre A B ou de rayon R. donc voilà غادي نرسمو دابا هاد لي دو سيركل اللي عندنا. نجيو هنايا ونرسمو، نحاول نقاد الورقة. دونك فوالا كوم سا. شوفوا معايا هنايا شحال كيساوي 0
y شحال كي b شحال كيساوي 0. دونك لو سونتر هو 0 0 ولو رايون شنو هو 1. هنايا كذلك لو سونتر 0 0 ولو رايون هو 2. دونك فوالا لو رايون 1 دونك نديرو هنا 1 هادي 1 هادي 1 وهادي 1 ونديرو هادي 2 2 2 2. دونك فوالا غادي نرسمو لي دو سيركل. لو بروميير سيركل دو سونتر 0 0 اي دو رايون 1 هو هذا. دونك ديزولي على لو ديسان. فوالا ها هو لو دوزيام سيركل. لو فوالا. دونك فوالا ملي كنديرو هاد ليطاب هادي خصنا نعرفو لو دومين دو ديفينيسيون ديالنا فين هو. هنا شحال هنا لو دومين هنا لو بلون ديالنا R2 قسمناه لشحال من بلون ولا زعما شحال من دومين. ها هو لو بروميير لو دوزيام هو هذا لو تروازيام هو هذا. دونك خصنا نعرفو اش من واحد في هادو. شنو كنجيو لهنايا. اشنو قلنا هنايا الا جينا نشوفو هادي الا جينا نديفلوبيوها شنو غادي تكون هي x plus y supérieur strictement à 1. فينا دونك فوالا فينا هو لو رايون فينا هي لو سيركل دو رايون 1 هو هذا. اشنو قلنا خاص تكون x carré plus y carré supérieur strictement à 1. دونك هنايا supérieur strictement à 1 بمعنى هي هادي. ها هو الان هو هذا مخصنيش نقيسو ولكن خصني شي لاخر ندير ليه هكا. فوالا دونك فوالا كوم سا. دونك هادي هي لا بروميير كونديسيون. فوالا لا دوزيام كونديسيون شنو هي؟ الا جينا نشوفو هنايا راه غادي تكون هي x carré plus y carré est inférieur ou égal à 2 au carré 4. دونك هنايا خاص تكون عندي x carré plus y au carré inférieur ou égal à 2 au carré bien 4. فوالا دونك هادي شكون اللي كتعطيها ليا؟ دونك ها هو لو سيركل دو سونتر 2 دو رايون 2 يا ربي و دو سونتر 0 0. دونك هنايا عندي او ايغال دونك هادي نقدر نقيسها غادي نقيسها بطبيعة الحال. هنا عندي انفيريور دونك هادي شناهي كتمشي هكا هاهي. دونك فوالا كنقيسها. دونك هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون ديال هادي ديال هاد الثانيه. من لحد الان مازال ما حددناش ديالنا حنايا ديال لا فونكسيون يعني دون فاصون جينيرال. فوالا اشنو كنجي من بعد كنشوف لانترسيكسيون ديال لي دو دومين فين كيتلاقاو. هنايا عندي غير لو نوار بوحدو دونك لا هنايا غير لو فير بوحدو لا الوسط هنا فين كيتلاقاو. هنا عندي لو نوار اي لو فير دونك هنا فين عندي لانترسيكسيون. دونك هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون. هنايا راه غادي نقيس هاد لو سيركل هذا ما غاديش نقيسو حيتاش ديجا هنايا عندي سوبيريور ستريكتومون دونك ما نقدرش نقيس عليها. دونك فوالا هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون. دونك نحاول ما امكن انني ما نقيسش هذا. دونك فوالا دونك فوالا هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا دوزيام équation la deuxième fonction bien la quatrième. Donc voilà, j'espère que vraiment vous avez compris le principe. C'est un principe qui est simple. خاص غير هاد لي زيكزامبل تعاودوهم و فوالا تعاودوهم ما تشوفوش الكوريكسيون ابري تقدروا تطلعوا على لا كوريكسيون. و جو بونس كو خاصكم تحفظوا غير هاد لي زيكواسيون بحال دابا ليكواسيون دان سيركل ليكواسيون دان ديال اون droite ديال اون hyperbole اون parabole etc. دونك فوالا هادشي اللي كاين و ميرسي.